لو عايزة تعملي ماربل بدون خطوات كتير ويكون طعمها لذيذ وسهل جدا، امشي معايا على الخطوات. 3 بيضات بحرارة المطبخ، عليهم معلقة صغيرة فانيليا، ما يعادل 4 أكياس فانيليا. الأكياس الصغيرة دي هنجيب 4 أكياس أو معلقة صغيرة فانيليا. تمام، هضرب بالمضرب لحد ما البيض يفتح معايا شوية كده، وهنزل عليه بالسكر. كل المكونات هتلاقوها تحت الفيديو. تدريجيا هنزل بالسكر وأنا بضرب، واول ما السكر والبيض يفتحوا معايا خالص كده هنبتدي ننزل بربع كوبايه زبده ومعاها ربع كوبايه زيت. عايزه تنزلي بالنص كوبايه زبده تمام، عايزه تنزلي بالنص زيت تمام. وهضرب حوالي دقيقتين كمان. يبقى انا الاول ضربت البيض مع السكر والفانيليا حوالي دقيقتين، بعد كده ببتدي انزل بالزبده وهضرب دقيقه كمان، وبعد كده هبتدي انزل بالزيت وهضرب دقيقه كمان. تمام، انا عايزه المكونات السايله كلها تندمج مع بعض وتديني خليط فاتح. تمام، هنيجي بقى للمكونات الجافه. انا هنزل هنا بكوبايتين دقيق منخولين. تمام، انا نخليهم الاول في منخل ضيق كده مرتين. نزلت عليهم بكيس بيكنج باودر ورشه صغننه ملح. تمام، يعني طرف المعلقه ملح. الكيس البيكنج باودر بيعادل معلقتين صغيرين بيكنج باودر. بعد ما قلبنا المكونات الجافة لوحدها هنرجع تاني للمكونات السايلة. وانا هنا ضفت نص كوباية حليب سخنة. تمام، انتي هتحطي الحليب يغلي على النار، وهتيجي هنا هو تضيفيه على المكونات بتاعتي. حبيت اضيفها قبل ما انزل بالخليط الجاف على طول، وهبتدي اشغل المضرب على اقل سرعة، وهنزل بمكونات الجاف عليه. طبعا انا ضربت الحليب مع المكونات السايلة تمام خالص، اتأكدت ان هو تجانس. ببتدي بقى انزل بالخليط على حوالي 3 مرات جزء، وبضرب على اقل سرعة في المضرب لحد ما اوصل ان انا بلم الخليط بتاع الكيك. تمام، انا مش هضرب في الكيك كتير علشان ما ندخلوش هوا. تمام، بعد ما لميت خليط الكيك ببتدي اخد هنا، انا اخدت فنجانين بالظبط من خليط الكيك ده وضفت عليه. دي كده خطوة اختياري. ضفت عليه معلقتين كبار كاكاو. ممكن اخد فنجان واحد وهضيف عليه معلقة كبيرة كاكاو، وانا ضفت هنا ربع كوباية حليب على مرتين. تمام، يبقى الكمية دي ممكن ناخد نصها. ممكن نعمل الكيك كله كيك فانيليا، تبقى كيكة جميلة جدا. او ممكن تنزلي بنص المكونات اللي انا حطيتها للكاكاو ديت، يعني ممكن معلقة عليها فنجان عليها تمن كوباية حليب. تمام، هنبتدي نقلب خليط الكيك بالكاكاو كويس، وبعدين هنيجي في صينية او في البايركس اي حاجة انتوا عايزين تعملوا فيها، هندهنها من تحت بزبدة. تمام، وهننزل في الصينية او في البرام بتاعي بخليط الكيك. انا نزلت بخليط الكيك الفانيليا. تمام، هبتدي اوزعه في الصينيه كويس، وهنيجي بخله نطلع اي هوا فيه بالشكل ده. تمام، وهبتدي بقى انزل بالخليط الكاكاو. بصوا بقى الشكل اللي انا عملته، انتوا ممكن تعملوا اي شكل انتوا حابينه. انا حبيت انزل عليها بالشكل ده. تمام، كرات صغيره، وهنبتدي نشكلها بالخله تاني. تمام، طبعا الفرن انا مشغلاه قبل ما ابتدي في الكيك على درجة حرارة 170، وهندخلها على رف اوسط. تمام، هنسيبها نص ساعة بالظبط، مش هتاخد معاكم ازيد من نص ساعة. ولو عندكم مروحة في الفرن شغلوها مع الكيكات، بتدي لون جميل قوي من فوق من تحت مرة واحدة. تمام، من بعد نص ساعة طلعت بالجمال ده. اول ما تبرد قطعوها وبألف هنا.